السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أنبوب مقاس 4 بوصة، وضع فيه فتحة بالوسط وأغلق من الجانبين، وفي أحد الجانبين وضع فيه فتحة صغيرة من أجل تركيب عوامة، والفتحة الصغيرة هنا. أما العوامة فهي هذه العوامة التي تركب في البرادات، ووضعت هذه الفكرة من أجل وضع ماء فيها للطيور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.